أسئلة موجهة للإخوة الذين يرون التراويح 8 ركعات فحسب، لا 20 ركعة. فأنا أقول التراويح الذي نحن نصلي يحتوي على 5 أعمال أم 5 أجزاء. أول، التراويح 20 ركعة. والثاني، الصلاة التراويح في جميع الشهر لا فقط 3 أيام. والثالث، التراويح في كل مسجد. والرابع، التراويح تكون مع الجماعة. والخامس، التراويح بختمة القرآن، ختمة واحدة أم ختمتين أم 3 ختمات. فأنا أسأل لهؤلاء الناس الذين يصلون 8 ركعات، فأنا أسألكم يا أيها الأحبة الكرام، الأمر الأول هم يصلون 8 ركعات، فأنا أسأل يا أيها الأحبة الكرام، من أين تستنبطون بهذا العمل؟ هل تستنبطون بالقرآن أم بالحديث أم بأقوال أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام؟ هم ماذا يجيبون؟ هم يجيبون نحن نأخذ هذا العمل بالحديث. طيب، جيد. الأمر الثاني، التراويح في كل الشهر لا فقط 3 أيام. من أين تستنبطون بهذا العمل؟ هل تستنبطون بالسنة أم تستنبطون بأقوال أصحاب النبي عليه السلام؟ ماذا يجيبون؟ هم يجيبون نستنبط هذا العمل بأقوال وأم بأعمال أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. طيب، والعمل الثالث، التراويح مع الجماعة. من أين تستنبطون هذا العمل؟ هم يجيبون نستنبط هذا العمل أيضا بعمل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. والأمر الرابع، التراويح في كل مسجد، لا مختص بالمسجد النبوي أم مسجد الحرام أم بيت المقدس، لا، بل في كل مسجد من المساجد، في كل بقعة من بقاع الأرض. أين تستنبطون أم أين تستدلون؟ هم يجيبون نستدل بعمل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. والأمر الخامس، أنتم تختمون ختمة واحدة في التراويح. من أين تأخذون هذا العمل؟ هم يجيبون نأخذ هذا العمل أيضا بأقوال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. أنا أقول لكم وأسألكم يا أيها الأحبة الكرام، ما بهؤلاء الناس؟ هم يعملون 5 أعمال ويستنبطون ويأخذون عملا واحدا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا، من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. والأعمال ال4 يأخذون من أعمال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فنحن نأخذ جميع الأعمال ال5 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، بل من عمل الخليفة الراشد الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم بنسبته: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. فنأخذ جل الأعمال حسب التراويح من عمر رضي الله تعالى عنه، وهم يأخذ فقط عملا واحدا من الحديث، ويأخذون الأعمال الباقون من عمر رضي الله تعالى عنه. وهذا الأمر عجيب جدا عندما نحن نأخذ هذا العمل الأول من عمر رضي الله تعالى عنه،
فماذا يقول؟ هذه بدعة. يا للأسف الشديد، يا للأسف الشديد، أنتم تأخذون أعمال الأربعة من عمر، هذه ليست بدعة، وعندما نحن نأخذ هذه الأعمال الخمسة فهذه بدعة. أمر عجيب جدا. فنسأل الله تعالى أن يشرح صدورنا لفهم الدين، وأن يرزقنا الأعمال الصالحة، وأن يرزقنا بركات هذا الشهر.